بما إن أحمد السقا هو حديث الساعة اليومين دول عشان مشكلته مع طليقته، وطبعًا إحنا شعب بنحب نخوض في أسرار البيوت كأننا جيران في بلكونة واحدة، فخلونا النهارده نسيب حياة السقا الشخصية ونفتكر تاريخه الفني اللي بصراحة ما ينفعش يتنسي. لو ده هيثبت لك انك من النهارده مفيش حكومة. أنا الحكومة. عايزة تمد يدك على أخوك الكبير. طب جليل يا حمزة، حمزة جليل. بعتني بكام يا صاحبي؟ حق اللي هيرجعوا يد البطاشة اللي عايزين تحموا الناس منها. أحمد السقا نجم الأكشن فارس الشاشة محبوب الجماهير، وواحد من نجوم الألفية اللي غيروا شكل السينما في مصر. بدايته كانت في التلفزيون، لكن بعد كده سحب البساط من تحت الكل وبقى رقم صعب في شباك التذاكر. تعالوا سوا نفتكر أهم 5 أدوار في مسيرته وأهم أعماله. إحنا هنا مش بنتكلم عن إذا كان العمل ناجح أو لأ، عجبك أو معجبكش، إحنا هنا هنتكلم عن أداء أحمد السقا. أنا لا عايز أسلم ولا عايز أربح يا علي، أنا عايز حقي، وحقي مش هيرجعهولي لما موعظة أمك. حقي اللي هيرجعه عقلي، ولا اللي محدش فيكم راضي عنه ولا محترمه. حقي اللي هيرجعه يد البطاشة اللي عايزين تحموا الناس منها. رقم 5 عساف الغريب في مسلسل نسل الأغراب 2021. يمكن المسلسل اتهاجم، بس أداء السقا كان جامد. ملامحه وصوته ونظراته عمل من عساف شخصية تقيلة دمها تقيل، لكن تمثيلها تقيل كمان، وخلانا نحب الشر حتى لو من غير مبرر واضح. إن دي مش أول مرة مد يدي للحرام. أنا ما ارتحتش يوم واحد من يوم ما كنت في الإعدادية. اشتغلت كل حاجة، فلاح، نقاش، عتال، واتذليت. رقم 4 عيسى في مسلسل ولد الغلابة 2019. مدرس بسيط بيتحول لتاجر مخدرات. الدور ده كان تحدي، والسقا لعبه بإحساس عالي. شفنا فيه الانهيار والندم والضعف، وده مش معتاد منه، بس أثبت إن تمثيله أعمق من الأكشن والضرب. رقم 3 معانا ياسين في فيلم حرب إيطاليا 2005. المحامي الجن اللي بيواجه مافيا إيطاليا وبيفضل يطير في الكادر. الفيلم كان خفيف بس الأداء كان تقيل. شخصية ياسين ما تتنسيش. انا عملت كل حاجة غلط ممكن تتخيلها الا حاجة واحدة، عمري ما خنت واحد صاحبي. رقم 2 فيلم تيتو 2004. هنا بقى دخلنا في مرحلة السقا المظلوم. المجتمع رفضه بس هو بيحاول يطلع بني آدم. تيتو مش بس فيلم أكشن، ده قصة إنسانية، والسقا أبدع فيها في كل تفصيلة، من مشيته لنظرته لحركته. من النهارده مفيش حكومة. أنا الحكومة. رقم 1 معانا منصور الحفني فيلم الجزيرة 2007. أسطورة. منصور مش بس دور، ده حالة زعيم الصعيد اللي بينتقم ويدخل في صراع سلطة ودم. أداء السقا هنا كان عبقري، وساهم في خلق واحد من أهم الأفلام في تاريخ السينما المصرية. وفي النهاية أحمد السقا مش مجرد نجم، هو حالة فنية ومشوار طويل من الشغل والتعب والنجاحات. ممكن تختلف معاه في دور أو ما تحبش مسلسل، لكن لازم تعترف إنه ممثل كبير وساب بصمته في تاريخ السينما والدراما. وحياته الشخصية دي تخصه هو بس، لأن اللي بين النجم وجمهوره هو الفن والاحترام، مش الفضايح واللقطات. خلونا نفضل فاكرين أحمد السقا البطل الفنان الإنسان، مش العناوين الصفراء اللي عمرها ما بتعكس الحقيقة. وبس كده، ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة وتقولوا لنا ايه أكتر جملة فاكرينها للسقا.